يوم الجمعة بني لي صلاة مورد أبزبني لالو النبي صلى الله عليه وسلم النبي صلى الله عليه وسلم من لالو من صلى علي من أمتي كتبت له 10 حسنات بني لي عند صلاة يورد سو 10 حسنات يصافلتها ومحيت عنه 10 سيئات 10 جلمو يتابس الله عند صلاة بمالته اللهم صل وسلم على نبينا محمد بمالته 10 حسنات يصاف الله 10 مطفو وانجل يتابس الله በጣም ትልቅ ደረጃ ነው ያለው ሶላዋት ይህን ሶላዋት ደግሞ ቁጭ ብለን ዚክር በማድረግ ብቻ ስንጽፍም ሶላዋት ማውረድ አለብን ከሰለፎች ውስጥ አንዱ ምን ይላል ሁሌ ኪታብ ስጽፍ ኩንቱ أصلي على النبي صلى الله عليه وسلم ولا أسلم عليه ሁሌ اللهم صل على محمد ብዬ ያለፍኩ ጽፍ ነበር ሐዲስ ጽፍ እንድች ብያልፈ ግን ተስሊም አላደርግም ደህንነት ይወረድባቸው አይደለም اللهم صل وسلم على المالو اللهم صل ብቻ ብዬ ነው ማልፈው አለ ከዛ فرأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام الله يوفقنا نبي صلى الله عليه وسلم عندي بحلم ያየዋቸው ይላል ተኝቼ በህልም ያየዋቸውና فقال لي ብለው አሉኝ اما تتم الصلاه علي في كتابك ስጽፍ እኔ ላይ ሶላዋትን ሙሉ አታደርገውም እንዴ ብለው ወቀሱኝ አለ فما كتبت بعد ذلك الا صليت وسلمت عليه كذا ودي ሁሌም ስጽፍ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد ሙሉ አድርጌ ነው የምጽፈው صلى الله عليه وسلم بينا مصفው በጣም የሚገርመው ዘገባ ግን ወሩየ عن ابي الحسن በዘገቡት ሐዲስ ላይ وزجب عليه من يلالو قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم في المنام بالحسن من يلالو عند النبي صلى الله عليه وسلم بهلم يواچو فقلت يا رسول الله أنت الله ملكتني الكواتشو بما جزي الشافعي عنك حيث يقول في كتابه الرسالة إمام الشافعي الرسالة بمبالو كتاباتشو لمن بلو نبر وصلى الله على محمد كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون بلو صفو نبر سيسجرسوا منالو الله وي بنبي صلى الله عليه وسلم لي رحمتنا دهنتنا ورد متى كلما ذكره الذاكرون أو شبا وساتشو قتل وغفل عن ذكره الغافلون رش دمو برساتشو قتل ሁሌ ማውረድ ማለት ምን ነው ሚራሳ ሞልቷል ሚያስተውሳቸው ሞልቷል ሁሌ ማውረድባቸው ብለው ጽፈው ነበር ሚገርም ሰላዋት አወራረድ ነው ይህን በማለቱ አላህ ምን ጀዛ ሰጣቸው እስኪ ንገረኝ አልኳቸው ረሱል ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ማየት በህልም ሐቅ ነው ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሐዲስ ላይ እንደተናገሩት ان الشيطان لا يتمثل بي ብለዋል ሸይጣን እኔን ተመስሎ አይቀርብም ነብዩን ካያቸው አይታቸዋል አላህ ምን ያያቸው ያድርገን ዱንያ ላይ ለዛ ነው ደጋግ ሰለፎች ምን ይሉ ነበር اللهم ارينا المصطفى قبل الوفاه ጌታችን ሆይ ነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ሳልሞት ባክ ዱንያ ላይ ያሳይ አኸራ ላይ ከማየታችን በፊት ይሉ ነበር የናፍቆታቸው ለነብዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም ይህ ሰው ነብዩ በህልም ያየዋቸውና ምን ብዬ ጠይቋቸው አንተ ያላህ መልእክተኛ ሻፊዒ ምን ዳተመነዳ عن رسالة بمبالو كتاباتشو ليهن بمالتاتشو الكتالو فقال صلى الله عليه وسلم نبي من على جوزي عني أنه لا يقف الحساب شافعيكو يوم القيامة لحساب لما تساسب ان ديكو مع الله درقوا بزيتشي بمالتو فتشا تلك تقماله صلوات مالت صلوات سنل عبابالو من ديتنو اللهم صل وسلم على نبينا محمد يه عنده عبابالو ولتنيو عبابال التحيات تشهد بها من لونه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد هو للتنيو عباب ليلو ذكر من دنو استغفار مالت استغفر الله بوزم يبالال ارتنيو التسبيح تسبيح ما تركنا سبحان الله الحمد لله تسبيح يبالال اللهم طرات مالتنا يتسبح دمو يتلهي أينت الله تسبح يقول النبي صلى الله عليه وسلم نبي صلى الله عليه وسلم لصحابه من علاتشو أيعجز أحدكم أن يكسب كل يوم 1000 حسنة عنداتشو بكانوست عندشي حسنا كما ترف يسنفال انديالو قال الصحابة صحابه من قالوا كيف ذلك يا رسول الله يهنديت لهن يشلال الله ملك تنيالاتشو قال يسبح 100 تسبيحة فيكتب له بها 1000 حسنة أو يكفر عنه بها 1000 سيئة بني من إلال سويه سبحان الله متو جزيلال الله سبحانه وتعالى عندش حسنة يسفلتال ويم عندش وانجل يبسلتال يتسبيح أينتنا
ሌላው ደግሞ ከአዝካሮች ውስጥ ምንድነው አዝካር الصباح والمساء الله سبحانه وتعالى طاعتنا ما تمنا درجاتቸው ذكሮች አሉ ይሄ አንዱ ነው يقول الله تبارك وتعالى الله سبحانه وتعالى من الال يا ايها الذين امنوا ان انت امناتችሁ مؤمنان ሆይ اذكروا الله ذكرا كثيرا الله سبحانه وتعالى ما استوسم በጣም አስተውሱት وسبحوه اطرد بكره واسيلا بطعتم بماتم يقول فضيل من الال بلغنا ان الله عز وجل قال يا عبدي الله سبحانه وتعالى اندي لباروچ مالوتون زغبا درسونا للال يا عبدي باري هوي اذكرني بعد الصبح ساعه كصبح بوهلا تنش استوسኝ ساعات يتوسم ساعات وبعد العصر ساعه كعصر بوهلا تنش استوسኝ اكفيك ما بينهما كولتو مهال ያለው እኔ በቃለሁ እኔ አንተን ሐላፊነት ወስዳለሁ